بالنسبه للدعوات اللي دعيتو مع الوالده، شكرا شكرا، بارك الله فيكم. المتتبعين على القناه ديالي تنشكركم بزاف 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 على الدعوات اللي دعيتو معها، كنشكركم بزاف، شكرا شكرا، بارك الله فيكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير. اليوم غادي نكملوا تتمه السلو ولا زميطه، ما تنقول لا زميطه. بالنسبه لتتمه السلو، عندنا هنايا الطحين اللي حمرت في كوكوت. ها هو شوف كيتيجي هذا الطحين كنحمرو في الدار في الكوكوت. هانتوما انا عاد بديتو تنحمرو، هانتوما نحركوه مزيان وتبقاو تحركوه على العافيه مهيله. كنحمرو دائما في كوكوت، تكون كوكوت ثقيله. بالطحين هانتوما ها هو تحمر دابا، هانتوما شفتو كي جا. عندنا اللوز اللي قليت في الزيت، عندنا النافع مطحون وحبه الحلاوه، ربعه ديال حبه الحلاوه مطحونين ومغربلين، والكوزه والمسكه كلشي طحنتو وغربلتهم. عندي السكر كلاصي، عندي السنجلان، عندي القوام هنايا طحنتو كامل. ها هو كاوكاو، السنجلان، اللوز اللي وريتكم في هذا في المرحله الاولى، طحنتهم ودرتهم هنايا. بالنسبه للزيت البلديه، انا كنخلط بالزيت البلديه. اللي ما عندوش الزيت البلديه غادي تخلطوه بالزبده والزيت الروميه. طيبوا الزيت الروميه وطيبوا الزيت هذا الزبده، وغادي حتى تحيد منها هذيك الفريره وتحيد منها الماء، وعاد تخلطوا بها الصفوف ديالكم. اللي ما عندوش الزيت البلديه، اللي عنده الزيت البلديه ما كاين ما احسن منها. وعندنا القرفه، هنايا عندي ربعه ديال القرفه. انا ما غاديش ندير ربعه كامله، ندير غير شويه، غادي نقص شويه منها. هاد القرفه بالنسبه لهاد القرفه اللي تندير، هادي هي القرفه اللي تنستعمل انا، طحنتها كنستعملها في هذه الريحه الاخرى لا. دابا غادي نخلطو. اول حاجه غادي بصح اللي قدني هنايا تخلط نصاوب قوام. نخلطو كلشي هنايا. عندي هنا السنجلان، اللوز، كاوكاو. تخلطو هادشي كامل هكا. غادي نخلطو هاد النافع بالحلاوه. نتوما القوام كله غادي تخلطوه مزيان تين ندمج لكم هادشي مزيان. انا كندير السكر كلاصي، اللي ما بغاش يدير السكر كلاصي يدير سنيده. السكر كلاصي ما تيبانش في وسط الصفوف، كيجي مزيان. ندير هاد السنجلان حي، هانتوما حقاش طحنت النص والنص درتو حي. نتوما تنخلطو كلشي. شي خصو بانيو كبير هادشي ما مقنعنيش انا هاد البانيو.
بانيو كبير باش يتمر حتى هذا سميتو حتى القوام يتمر. تبارك الله قوي. انا ما كنديش الصفوف ديالي الزنقه ولا نطحنهم، ما تيعجبنيش هذاك ديال الزنقه نطحن في الزنقه، لا ما تنبغيش. انا كنعجبني هكا الصفوف نخدمو. درتو الوالده واحد العام ودرت انا واحد نص كميه نص منه وما عجبنيش. بعدا نديرو القرفه ودرت خليت النص والنص ما درتوش وقلت غير نجرب ولاني ما عجبنيش. نتوما النص ديال القرفه، هذا ريحه القرفه تجي هائله، ما تقوش القرفه. نتوما تجي الريحه في النار، ريحتها غزاله. تخلط هادشي كله تندمج هادشي كتخلطو. نتوما غنديرو السكر كلاصي. نتوما ساعه غادي تخلط هادشي كله مزيان. السكر كلاصي كلشي غادي يتخلط. ما تنخلطو السكر كلاصي مع هاد الخليط مزيان، يتخلط كلشي حتى نخلط. عاد نقص عاد نرون، لان هنايا بزاف كتير عندي القوام بزاف. انا ما تيعجبنيش هكا التروان، خصني نخلط باش نحك الصفوف ديالي مزيان، نخلطهم مزيان. بالنسبه لهذاك البانيو ما قدنيش، مشيت جبت بانيو كبير. هانتوما واخا تشوفوا هذا السكر كلاصي لا تخافوش، هانتوما راه غادي فاش غادي تخلط مع الزيت وداك الشيء غادي كله غادي يذوب. هذا الشيء غادي يتحك، غادي نحكوه هاكا باش غادي يتخلط بالزيت. هي غادي نديرو دابا. عندنا هنايا الطحين، عندي هنايا 2 كيلو ديال الطحين محمراه في كوكوت. داك الطحين ما درتوش كامل، لا انا تنخلط وانا تنشوف، انا تنخلط وانا تنشوف لي ميزاني. دابا غادي ندير الزيت البلديه. نكب بسم الله اكبر. انا كل عام تندير بالزيت البلديه وتنخليها بلا ثلاجه بلا فريكو بلا حتى حاجه. انا غادي نقول لكم شحال غادي هنايا مقدر اللي غادي تدي ليا ديال الزيت البلديه، لان القوام عندي تبارك الله قوي ماشي القوام قليل. هانتوما شتي هذاك سميتو، هانتوما فاش هانتوما شتي فاش كيوصلوا الزيت، هانتوما شتي كي كيجي، هانتوما مازال غادي تدلك بحال هكا. تعجبني الصفوف ندلكهم نحكهم مزيان باش يدخلوا القوام ويدخل كلشي. شفتوا كيتحك مزيان. الصفوف ضروري ما ديروا لهم هكا
هانتوما شفتوا هنايا بالنسبه للزيت 2 لتر الزيت البلديه، 2 لتر ما كاملاش 2 لتر، ما كاملاش 2 لتر. درت يطرو الاول وهذا يطرو الثاني ما كملتوش. واللي عنده العسل الحره، العسل الحره اللي عنده يدير كاس. انا ما عنديش، ما موجوداش عندي العسل الحره، ما خديتهاش. هانتوما شفتوا عادليك انا السفوف الا ما دلكتهمش ما تاكلش مع راسي. هانتوما قنعني البانيو الكبير وما الصغير، هذاك الصغير ما قنعنيش. هانتوما شفتوا، هانتوما شفتوا كي تيجي، شفتوا كي تيجي. هانتوما شفتوا كله زرارع. بالنسبه للوز هذا كنديرو هكا، كنخليه غير باش نزين، كنديرو انا في وسط الصفوف. هانتوما شفتوا اللي بغا يدير غير 4 د اللوز، خلاص الاخر خليه تزين. انا كندير له بحال هكا اللوز، دايره اللوز اللي محمر في الفران. خلاص كما قلت لكم طحنته وكندير هذا هكا داخل. بالنسبه للصفوف او السلو او الزميطه، هانتوما هنا وجدتهم. ها هي كي كتجي هائله، كتجي معتبره، كتجي بالزيت البلديه. نعاود لكم شحال البنات وجربوها وتابوناو في لاشين ديالي وضغطوا على الجرس باش دائما يجيكم الجديد. وبالنسبه اللي بغى يقدمهم كما قدمتهم انا في هاد الديكورات هادو تيجيو هائلين. هانتوما كيجيو هائلين. هانتوما شفتوا تيهز واحد. الا جا عندكم شي حد وبغيتو تقدموهم بحال هكا تيجيو ديكور زويون، تيجي غزال. كاين الصنيديق، كاين الطيفور، كاين هاد الطيفور، كاين هاد الصنيديق هذا عاوتاني، كاين هذا الديكور هذا تيجي حتى هو غزال منظر. كاين هذا عاوتاني هاد الديكور هكا كي كيجي هائل. هذا في التقديم حتى هو الصفوف. وشكرا البنات. وبالنسبه للصفوف هما هادو اللي تندير انا. هذا هو الصفوف اللي تندير كل عام بالزيت البلديه، ما تيخسروا لي، ما تنديرهمش كاع نهائي، لا في الثلاجه لا في حتى شي حاجه، لا في الثلاجه لا في الفريكو. كاين اللي تيقول لك هانتوما الصفوف شفتوا كي تيجي. هانتوما شفتوا كي تيجيو هائلين وغي كله غير اقوام. وشكرا البنات، شكرا.